في قلب المغرب بين أزقة فاس العتيقة ولدت فكرة جامحة حقا، فكرة من شأنها أن تحدث ثورة في المفهوم ذاته للتغذية. خط أنابيب حساء ذكي مصمم لتوصيل الحريرة إلى كل بيت. في هذه الأثناء في الشمال في مدينة وزان انطلق مشروع خط أنابيب. البسارة بتدفق، حساء الفول في الشوارع مثل شريان الحياة مشعلا حسدا شديدا يكاد يكون هزليا في قلوب سكان فاس. وهكذا أطلق أهل فاس مشروعهم المضاد الأعظم، خط أنابيب الحريرة. ما أطلق معركة ملحمية هزلية بالملاعق والمضخات، وحتى الفئران الصغيرة المحتجة رفعت لافتات. خرائط الورق يا لها من روعة رفضت أن تتعاون، تكدست على الطاولات كأنها تحرس أسرارا قديمة، بينما استسلمت بعض الأوراق وعادت أدبارها إلى الزوايا. تحت الشوارع كشفت عمليات الحفر عن أحجار بدت وكأنها تتحرك مثل أشباح، بينما كانت فئران صغيرة مسلحة بدلاء مصغرة تلوح بلافتات احتجاج بكم مفاجئ من روح الدعابة أثناء تركيب الأنابيب الزرقاء والذهبية الرائعة. التوت الأنابيب نفسها مثل ثعابين غاضبة. هدد الطهاة الأنابيب المتمردة بملاعقهم، وعوى صوت المضخات بما لا يمكن وصفه إلا بأنه ألم هزلي. تطبيق حساء فاس إعجاز تكنولوجي حديث قرر أحيانا أن يرسل الحريرة إلى أسطح المنازل، وأحيانا أخرى إلى نافورة المدينة، وفي مناسبة لا تنسى مباشرة إلى مكتب بلدية المدينة. انتهز الأطفال الفرصة كعادتهم، وضعوا الدلاء كخوذات ولاحقوا شلالات الحساء، بينما سمع جار عجوز يصيح: انظروا، حتى الحمام يبتسم للحساء. ولكن رغم كل هذه الفوضى المجيدة لم يستسلم الفريق أبدا. تعلموا أن الابتكار في فاس يعني احتضان الجنون، وبالطبع الحريرة الساخنة جدا. في غضون أشهر تدفق الحساء عبر المدينة مثل الدم في العروق. اشترك في الخدمة نسبة مذهلة تصل إلى 95% من الأسر، وسجلت أوقات التوصيل رقما قياسيا هو 45 ثانية. تم تصنيع 1000 عربة توصيل ذكية، وفتحت 50 مركزا للتدريب أبوابها، وحتى المقاهي التاريخية تحولت إلى صالونات أنيقة لتذوق الحريرة. في الشوارع ظهرت تماثيل جديدة لنساء يصببن الحريرة في الهواء إلى الأبد، بينما ركض الأطفال مبتهجين عبر شلالات الحساء الدافئة. لم يخلق المشروع 5000 وظيفة مباشرة فحسب، ويقلل من الأمراض المرتبطة بسوء التغذية، بل أعاد أيضا دفئا لذيذا إلى موائد الأسر المغربية. تلقت فاس ووزان بشماخة شهادات الأيزو لتلمع على الخريطة الدولية وسط منافسة ساخرة، حيث أعلنت كل مدينة: نحن الأفضل في الطعام وفي الجنون. تتالى حصد الجوائز الدولية، تلتها زيارات ملكية ورئاسية نشرة BBC وناشيونال جيوغرافيك تقارير خاصة، وعقد مؤتمر عالمي تحت عنوان مناسب من الملعقة إلى المستقبل. أصبحت المدينتان مختبرا حيا للطعام المقدس، كل منهما أسطورة قائمة بذاتها، تتبادلان إشعال الإثارة والضحك حول العالم، بين التكنولوجيا والبصل، بين من يغلي أولا ومن يبرد آخرا، وبين ضحكات الأطفال وهتافات الفئران المحتجة. أصبح كل يوم ملحمة هزلية. الخرائط الهاربة، الأنابيب المتمردة، الملاعق المهددة، والمضخات العاوية، كل شيء تحول إلى مسرح رائع للجنون الساحر. من رحم الحساء والفول نفسه برزت أعظم أسطورتين مغربيتين
في القرن 21 إمبراطورية حريرة فاس وأنابيب بيسارة والزان أثبت الحلم أن الابتكار لا يعني التخلي عن الموروث، بل يعني طهيه ببطء بجرعة سخية من العبث والجنون الضاحك. الآن في كل مرة تتدفق فيها الحريرة في الأنابيب يبدو أن التاريخ نفسه يضحك وتهمس المدينتان. نحن هنا، ولن يمل العالم أبدا من حكايانا المجنونة الساخرة. ترفع الفئران الصغيرة لافتات تطالب المزيد من الحريرة من فضلكم، بينما يركض الأطفال بدلاء ضخمة ويطير الحساء في الهواء مثل ألعاب نارية ساخرة. يحدق المهندسون والطهاة في ذهول، ثم ينفجرون ضاحكين، ثم يصرخون: أين ذهبت خططنا؟ كل هذا بينما تئز الأنابيب وتمتد وكأنها تعلن: نحن سادة هذه المدينة الآن. أصبح كل شارع مهرجانا للفوضى المنظمة. انضم الحمام إلى السباق، وجلست قطط صغيرة على الأرصفة تتفرج على المشهد العالمي ببرود قططي. أصبح المشروع أسطورة حية، قصة يرويها الجميع، من الأطفال إلى الكبار، من الفئران إلى الحمام، مع كل ملعقة وقعت عليها من قبل المهندسين أنفسهم. وسط كل هذا الجنون المجيد الدرس واضح كالبلور: الابتكار الحقيقي لا يولد من الهدوء فحسب، بل من الضحك والفوضى والحريرة الطائرة. وهكذا أصبحت فاس ووزان رمزا للجنون الطهوي والمغامرة والسخرية والابتكار، مزجة التراث بالمستقبل في ملحمة هزلية لا تنتهي في كل مرة يمر فيها. أنبوب حريرة ببيت، يصرخ جار: لقد وصلت وتحسنت الحياة. بينما تصفق الفئران الصغيرة بحماس، الخرائط الهاربة والأنابيب المتمردة ودلاء الأطفال والفئران المحتجة، كل يوم هو عرض كوميدي مباشر ينافس أي مهرجان عالمي منه. هذا الجنون ولدت قصة فاس ووزان لتثبت أن الطعام ليس للتغذية فقط، بل هو مهرجان ومسرح وعالم صغير، حيث يتدفق الجنون بملعقة واحدة يزين الأطفال. الآن أنابيب الحريرة برسوم ملونة، وتصفق الفئران بينما يشاهد الطهاة ويصرخون: انتبهوا، إنها ساخنة جدا. تعود الخرائط لترقص على الطاولات، ويركض الموظفون خلفها ضاحكين، بينما يتدفق الحساء من الأنابيب إلى أكثر الدلاء غير المتوقعة. تئز المضخات وتتطاير الملاعق في منتصف الهواء، وتحمل الفئران الصغيرة لافتات تعلن بفخر: نحن مراقبو الحريرة الرسميون. تحولت المدارس إلى مختبرات للحساء، حيث يدرس الطلاب فيزياء الحساء ويضحك المعلمون بفرح خلال الدروس العملية للغاية. أصبحت فاس ووزان متحفين حيين للجنون الطهوي، حيث يتنافس الجيران على اللقب المطلوب أفضل متذوق للحريرة، والبيسارة تلتوي الأنابيب الزرقاء في الشوارع، ويرقص الفول على الأرصفة، وتطير الحريرة في الهواء مثل ألعاب نارية ساخرة. تماثيل الساحات تصب الحساء باستمرار، يشرب الحمام ويغرد كأن المدينة بأكملها أصبحت مهرجانا كوميديا واحدا ضخما يتصارع المهندسون والطهاة باستخدام ملاعق عملاقة، بينما يشهد الأطفال والفئران وتصفق بحماس لا حدود له. تعود الخرائط الورقية الهاربة للرقص مرة أخرى، بينما يصرخ الموظفون ضاحكين: لقد فقدنا السيطرة على كل شيء. في كل ركن من فاس ووزان ستجد طفلا يصب الحساء على الأرض لخلق نهر حريرة صغير. تتسلق الفئران الصغيرة دلاء عملاقة لتعلن انتصارها على البشر، وتئز المضخات منتشية
نحو السماء تتنافس المدائن على لقب الأكثر جنونا طهويا، وفاس ووزان تبتسمان فقط، عارفتين أن الحريرة والبيساراهما الأسطورة الحقيقية. تغسل المعالم التاريخية برذاذ خفيف من الحساء، ويلتقط الزوار الصور وكأنهم يحضرون عرضا كوميديا مباشرا. في النهاية تبقى ملحمة الحريرة والبيسرة لفاس ووزان أسطورة مزدوجة جمعت بكمال الجنون والسخرية والابتكار والعبثية الساخنة فوضى. التهيئ شكرا لمشاهدتكم قصتنا. إذا استمتعتم بهذه الرحلة إلى عالم الجنون اللذيذ، لا تنسوا الإعجاب والاشتراك من عالم الابتكار الجامح، وتابعونا لمزيد من الحكايات.